السلام عليكم، مرحبا بكم في قناه شيوات كوزينتي. اليوم ان شاء الله الى احيانا الله غادي نديرو دي كاب كيك بالفواكه الجافه، وغادي نرافقهم بلاباط فويتي بالشوكولاط. غادي نبداو بلي كاب كيك هما الاولين اللي غادي نحتاجو ليهم. عندي هنايا 2 كيسان ديال العنبه ديال الفورص، عندي 2 بيضات، عندي نص كاس ديال العنبه ديال السكر سنيده، عندي هنايا واحد الفاني، واحد الخماره ووحده ديال الزهر، عندي هنايا شويه ديال اللوز افيلي، عندي نص كاس ديال الحليب، عندي كاس ديال القرقاع مطحون، عندي ربع كاس ديال الزيت، وغادي ناخذ معلقه صغيره ديال العسل. بالنسبه لهذا الباط فويتي بالشكلاط غادي خصنا، عندي هنايا لاباط فويتي، انا غادي نخلي لكم الرابط ديال الوصفه اللي فيها لاباط فويتي اللي كنخدم بها. عندي هنا بيضه، وعندي هنايا شوكولا اتارتيلي. هنا في اناء انا درت فيها دوك 2 بيضات، غادي نديرو عليها بصه ديال الملحه، غادي ندير هذيك السنيده وصاشي ديال الفاني، وغادي نخلط هاد العناصر مزيان. دابا ملي خدمت مزيان هاد العناصر بجوج غادي نزيد الحليب، وغادي نزيد الزيت حتى هو، خليه بحال هكا، غادي نديرو معلقه صغيره ديال العسل. كي قلت لكم الا كان هذا عندكم الكوفيتير ديال المشماش تقدروا ديروه، معلقه ديال العسل بحال. غادي نخلط عاوتاني هاد العناصر. دابا من بعد ما خلطنا العناصر مزيان، دابا غادي نبدا نزيد في النواشف اللي عندي. هنا غادي نديرو هذاك الكاس ديال القرقاع، غادي نزيد هنايا واحد شويه ديال اللوز، تقريبا النص ديال هذا اللوز اللي كاين عندي، والنص الاخر غادي نخليه. غادي نخلط بحال هكا، ودابا غادي نبدا نزيد الدقيق وانا كنخلط تنوصل القوام اللي بغيت. انا هنا على الدقيق الاخر اللي درت غادي ندير هذاك الساشي ديال الزهر والساشي ديال الخميره، وغادي نخلط العناصر ديالي مزيان. كنجيب هذا المول ديال لي كاب كيك وكندير فيه هاد الكويغطات. دابا غادي ندير العجينه ديالي في هذا في كل كاري، غادي ندير القياس ديال 2 معلقات، في كل كاري بحال هكا. غادي نبقى على المنوال حتى نكمل كاع الكويغطات اللي عندي. دابا من بعد ما كملت التعمار ديال لي كاب كيك ديالي غادي ندير هنايا شويه ديال اللوز من الفوق على هذا الشكل بحال هكا. انا الفران مسخنه على درجه الحراره 180 درجه. غادي نديرو من تحت هو الاول واحد المده ديال 10 دقائق بما بانوا لي ان لي كاب كيك بداو كيطلعوا، وغادي نشعل عليه من الفوق 5 دقائق الاخرى غير بما يتحمروا لي كاب كيك، وغادي نقدموهم ان شاء الله. ودابا غادي ندوزو لاباط فويتي. انا هنايا سرحت لاباط فويتي وخليتها شويه رقيقه حيت غادي نديروها مدوبله. هنا خديت واحد الكاباري على شكل هذا مستطيل، غادي نقطع هذا الكاباري. انا خصني لاباط تكون على هذا الشكل بحال هكا. غادي نبقى حتى نقطع كاع الطرفه اللي غادي يخصوني في لاباط فويتي، وغادي نرجعو من بعد. هنا من بعد ما كملت كاع لي ريكطونغل اللي عندي غادي هذا غادي نشد الشوكولاط، غادي ندهن شويه هنايا. هذه كنقدروا نقولوا شي حاجه اللي ساهله ماهله. المهم غير تكون عندك لاباط فويتي في الدار وتصيبيها دغيا دغيا. غادي نجيبو الموس، غادي نقطعو بحال هكا ما غاديش نخرجوا حتى لتحت، يعني هنايا اما لتحت راه كنقطعوها حتى لتحت.
باش يتقطعوا ليا هذا العجينات بجوج على هذا الشكل بحال هكا. وغادي نجمعو على هذا الشكل. شوف كي كتجي في المنظر كتجي بحال هكا. وغادي نجمعها على هذا الشكل بحال هكا. وغادي نديرها في اللاطه ديال الفران وغادي نبقى على هذا المنوال حتى نكمل كاع العجينه اللي كاينه عندي. من بعد ما كملت لي بات فويتي ديالي كلهم، انا هنايا في هذه الكميه ديال لا بات فويتي خرجت ليا. دابا غادي ندهنهم بالبيض على هذا الشكل بحال هكا. انا الفران مسخنه على درجه الحراره 180 درجه. غادي نعطيكم واحد النصيحه بالنسبه للطياب ديال لا بات فويتي باش انها تجيكم منفوخه بحال الشكل ديال لي باتيسري. غادي تدخلوها في الفران 180 درجه. غير تبان لكم انها بدات كطيب وكتنفخ، غادي تنقصوا بحال دابا 180 وغادي تردوها ل 150 وغادي تخليوها حتى طيب على خاطرها وتحمر وتكرمل باش كتقدموها. وبهذه المناسبه كنشكركم بزاف على الميساجات ديالكم اللي كتصيفطوا ليا في الخاص. حقيقه يعني كنشكركم بزاف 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 بزاف. وكنتمنى دائما انني نكون في المستوى ويكونوا الوصفات ديالي انهم نايلين الاعجاب ديالكم. كي قلت لكم دابا انايا مسخنه الفران على 180 درجه. غادي ندخل لي بات فويتي ديالي انهم يطيبوا ويتحمروا. غادي دير لهم كي قلت لكم وغادي تقدموا ان شاء الله الاطباق بالصحه والراحه. وموعدنا كيتجدد ان شاء الله في الوصفه الجايه والفيديو الجاي. وكونوا في الموعد.